السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا زياد ياسر من موقع زيزو كوربريشن هاردوير سيرفيس، وإن شاء الله النهاردة هكون معاكم في مراجعة المذر بورد جيجا بايت زد 97 اكس داش اس او سي. والبوردة اللي معانا ديت هي النسخة المحدودة أو نسخة مصغرة من اللوحة اس او سي فورس اللي قدمتها لنا جيجا بايت السنة دي. واللوحة ديت بتكون مخصصة لكسر السرعة أو الأوفر كلوكينج. طبعا زي ما احنا عارفين شركة جيجا بايت بتقدم لنا كاتيجوريز كتير للبورد في السوق، زي الكاتيجوري أو الفئة جي 1 جيمنج اللوحات المخصصة لمحبي الألعاب، وزي الفئة الخاصة بكسر السرعة السي او سي وهي منها البوردة اللي معانا النهاردة. وفي فئات تانية زي فئة البلاك اديشن، ودي فئة خاصة بالتحمل الفائق وأول مرة نشوفها في الأسواق السنة دي. وأنا شايف إن موضوع بورد كسر السرعة ديت بقت حاجة شائعة أوي موجودة في الأسواق، لكن جيجا بايت دايما بتكون محتفظة بمكانة كويسة ليها جدا في الأسواق، زي البوردة اللي احنا شايفينها معانا النهاردة. لو بصينا أول حاجة على الصندوق بتاع المذر بورد، هنلاقي اول حاجة ان الصندوق بيجي بتصميم حجم متوسط، مفيش اي ايد لحمل الصندوق او اي مواصفات للصندوق زي الحاجات اللي بنشوفها في البورد الاحترافية قوي. زي ما احنا شايفين جيجا بايت بتحاول توفر بوردة مخصصة لكسر السرعة، ولكن بتكون من الفئة المتوسطة او محدودة نوعا ما. الصندوق بيجي بتصميم بسيط باللون برتقاني واللون اسود، وزي ما احنا شايفين عليه شكل تصميم لسيارة فورمولا 1، وعلى اللوجو بتاع جو او سي الخاص بشركة جيجا بايت، ومكتوب هنا موديل البوردة واللوجو الخاص بلوحات كسر السرعة من جيجا بايت، واللوجو ده طبعا مشهور جدا، واللوجو الخاص بشركة انتل، ومفيش اكتر من كده على الجهة الامامية. اما من الجهة الخلفية عندنا شرح مفصل لاجزاء البوردة، وشرح للجهة الخلفية الخاصة بالبوردة اللي بيبقى فيها المدخلات والمخرجات، وكمان المواصفات الخاصة بالبوردة، وشرح الاو سي زون، وكمان الخواص المميزة والفريدة الخاصة بالبوردة، وهنتعرف عليها كلها خلال المراجعة بتاعتنا. اما عن الجهات الجانبية زي ما احنا شايفين مش بتوضح الكتير، بيكون مكتوب عليها موديل المذر بورد، وبيكون مكتوب عليها الشعارات الخاصة بالشركة زي شعار كسر السرعة من شركة جيجا بايت وشعار شركة جيجا بايت والشعارات الخاصة بشركة انتل، وبيكون مكتوب عليها البيانات الخاصة بالبوردة. وكمان الجهة الخلفية بيكون مكتوب عليها أهم المميزات الموجودة في المذر بورد بلغات كتير ومنهم اللغة العربية. هنبدأ دلوقتي بفتح الصندوق ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. الصندوق عندنا بيكون بيشتمل على المذر بورد والملحقات الخاصة بالمذر بورد. أنا من رأيي إن الملحقات الخاصة بالمذر بورد ما هياش كتير، مش زي ما بنشوف في البورد الاحترافية الموجودة في الأسواق، لكن في العموم هي بتفي بالغرض. زي ما احنا قلنا دي إصدار محدود من اللوحة اس او سي فورس. أما عن المتعلقات فبيكون عندنا الاي او شيلد، بتكون مبطنة من الجهة الخلفية، وزي ما احنا شايفين شكلها رائع زي ما بنشوف في بقية البورد الاحترافية. وبيكون عندنا 4 كابلات ساتا 3، وكتيبات دليل التشغيل واليوزر مانوال، كابلات ال SLI بريدج لتركيب بطاقات رسومية متعددة من شركة انفيديا، وستيكر من شركة جيجا بايت لصندوق الحاسب للتزيين، وشكل ستيكر جميل ورائع مختلف الصراحة وحامل شعار الترا ديورابل. لو جينا نبص على اللوحة اللي معانا النهاردة هنلاقي ان اللوحة بتيجي بمقاس ATX بأبعاد 30.5 سنتيمتر للطول و24.4 سنتيمتر للعرض، وهو مقاس قياسي. والتصميم المتبع للبوردة عندنا النهاردة هو اللون الأسود المط، وهو بيبقى لون مطفي ومعاه لون أورنج بيظهر في المشتتات والمقابس وغيره. وهو التصميم المتبع لشركة جيجا بايت واحنا عارفينه من زمان من أيام لوحة X58-OC، وهو طبعا تصميم مشهور ورائع. حبيت اوريكم اللوحة من الجهة الخلفية. بنجد ظهور اللون الأسود المط المطفي بوضوح، ولكن ما يلفت الانتباه عدم وجود أسنان لشقوق الذواكر من الجهة الخلفية، وهو ما سمته شركة جيجا بايت تقنية ال SMT أو تثبيت على السطح. وهو تصميم جديد بيدي مقاومة أقل لشقوق الذواكر ويساعد على جودة كسر السرعة للذواكر. اللوحة الخلفية الخاصة بالمدخلات والمخرجات للمذر بورد تحتوي على 4 منافذ USB 2.0 باللون الأسود، تاني حاجة 4 منافذ USB 3.0 باللون الأزرق، منفذ دي سب، ومنفذ DVI، ومنفذ ديسبلاي بورد، ومنفذ آخر HDMI 2.0. والمنافذ الخاصة بالعرض بتدعم تركيب حتى 3 شاشات، وأيضا تدعم دقات العرض العالية ال 4K، وده بيكون حسب دعم المعالج. وعندنا برضو منفذ اوبتيكال اوديو، ومنفذ PS2 لتوصيل لوحات المفاتيح والفارات القديمة، ومنفذ RJ45 للتوصيل الشبكي،
هو متصل بالمتحكم الخاص بشركة انتل، والبوردة بتيجي ملحقة ببرنامج CFOS، وهو برنامج لتنظيم العمليات على الشبكة لإعطاء أفضل أداء شبكي ولتقريب الأداء من متحكم كيلر الشهير. آخر حاجة عندنا 6 منافذ لتوصيل الصوت تدعم أطقم صوتية حتى 7.1 شانل، بالإضافة إلى منفذي توصيل صوت أمامي. البوردة عندنا النهاردة بتوفر 8 منافذ لتوصيل المراوح، وهو عدد جيد جدا مش بنشوفه في كتير من بورد الخاصة بكسر السرعة، لكن جيجا بايت دايما معودانا سواء بورد كسر السرعة أو غيره بتكون موفر لنا منافذ مراوح كتير. بيكون في ميزة كمان عندنا عايزين نتكلم عليها النهاردة، إن منافذ المراوح ديت في منها كتير بي دبليو ام، او ممكن تتحكم منه من خلال البايوس الخاص بالمذر بورد، وده ميزه ما كانتش موجوده في الجيل السابق. جيجا بايت زودت عدد المنافذ اللي ممكن تتحكم فيها من خلال البايوس، وده عشان يديك قابليه اكتر لانك تتحكم في المراوح، طبعا شيء رائع. بالنسبه للمشتتات المعدنيه الخاصه باللوحه اللي معانا النهارده، جودتها عاليه وشكلها رائع، وبتيجي بلون اورنج واسود برضو زي تصميم البورده. وبيكون موجود عندنا مشتت رأسي على دوائر تنظيم الطاقة للمعالج، ومشتت على شريحة زد 97، وحجمه كبير، وده الشكل العام للمشتتات لما بنفكها من البوردة. أما عن منافذ الطاقة اللي بتحتاجها البوردة، أولا بالطبع مقبس 24 بن لإمداد اللوحة الرئيسية بالطاقة، ثانيا مقبس 8 بن 12 فولت معتاد في الأعلى، وبالإضافة إلى في مقبس تاني 4 بن 12 فولت برضو إضافي لإمداد اللوحة بالطاقة. ثالثا عندنا مقبس OCBEG، وموجود أعلى أول شق PCI Express، وهو ضروري لإمداد البطاقات الرسومية بالطاقة الإضافية وإعطاء ثبات في كسر السرعة، خاصة عند تفعيل أوضاع تعدد البطاقات الرسومية، وخاصة وضع الفور-واي configuration. لو جينا نتكلم عن مقبس المعالج، فالبوردة طبعا حاملة المقبس LGA 1150، وهو معد لمعالجات انتل الجيل الرابع هازويل، ومعالجات ديفل كانيون أو الهازويل ريفريش، وأيضا الجيل الخامس. والمقبس بيكون متكون من 1150 إبرة، وطبعا شركة جيجا بايت اهتمت بطلاء إبر المعالج بالذهب بطبقات مضاعفة بتصل إلى 15 مايكرون. وطبعا المقبس ثابت من أيام شريحة زد 87 اللي بالطبع مشابهة لدرجة كبيرة لشريحة زد 97 اللي معانا النهاردة. البوردة عندنا مجهزة بدوائر هيلة لتنظيم طاقة المعالج، وممكن أكون استغربت بعض الشيء لما لقيت البوردة فيها 4 مراحل بس لنقل الطاقة، لكن جودة اللوحة في دوائر الطاقة وتصنيعها أقنعتني إنهم كافيين جدا. فأول حاجة عندنا هم 4 خوانق أو شوكس اللي اتكلمنا عنهم، وهم كافيين وزيادة اللوحة سواء أثناء كسر السرعة أو غيره، وفي أقصى الظروف كمان. متحكم طاقة رقمي بالكامل من شركة انترناشونال ريكتيفاير بيمد المعالج بطاقة رقمية بالكامل، ودقته عالية جدا في إمداد المعالج بالطاقة. وطبعا المتحكمات من شركة انترناشونال ريكتيفاير احنا بنشوفها كحصريات في اللوحة الرئيسية الخاصة بشركة جيجا بايت، سواء اللوحة الخاصة بكسر السرعة أو غيره. في جيجا بايت بتعتمد عليها بشكل كبير، ولما تلاقي المتحكمات ديت على المذر بورد تعرف ان اللوحة ديت دايرة الطاقة فيها عالية الكفاءة. اما عن الموسفتس الخاصة بالبوردة فهي برضو من شركة انترناشونال ريكتيفاير، والموسفتس ديت نالت شهرة كبيرة بفضل ادائها وقوتها منقطعتي النظير. وكل موسفت منهم بيحتوي على لو سايد موسفت وهاي سايد موسفت وموسفت درايفر، وبيدي درجات حرارة اقل بكتير من الموسفتس العادية، حتى من الموسفتس اللي بتشتغل بتقنية لور RDS on، وكمان قدرة أكبر على تحمل كمية أكبر من التيار لإمداد المعالج أثناء كسر السرعة أو في غير أثناء كسر السرعة. أخيرا استخدام الدارك كابس أو المكثفات الصلبة السوداء، وديت خاصة بشركة جيجا بايت، ودي مكثفات صلبة يابانية الصنع لها قدرة أكبر على التحمل، وليها أيضا عمر افتراضي أكبر بيصل إلى 10,000 ساعة متواصلة، مقارنة بالمكثفات الصلبة العادية اللي بتكون بتصبر 2000 ساعة بس أو 5000 ساعة بس. بالنسبة لشقوق التوسعة أو الإكسبانشن سلوتس على البوردة اللي معانا النهاردة، عندنا اختيارات متعددة. عندنا أول حاجة 4 شقوق PCI Express X16 بيعملوا على سرعة X16 و X4 و X8 و X4 على الترتيب، وبيدعموا تعدد البطاقات الرسومية من شركة انفيديا على وضع SLI لكن 2-way configuration، وشركة AMD بتدعم Crossfire X على وضع 4-way configuration، وشيء رائع نراه في البوردة اللي معانا النهاردة. وكمان موجود عندنا شق PCI Express X1، وعندنا شقين PCI عاديين. بالنسبة لشقوق الذواكر، اللوحة بتوفر 4 شقوق لتركيب ذواكر من نوع DDR3 بالطبع بترددات تصل إلى 3300 ميجا هرتز بكسر السرعة،
وبساعات تصل إلى 32 جيجا بايت. والشركة استخدمت نفس نوع دوائر الطاقة الخاصة بالمعالج مع الذواكر، وده شيء مختلف عن الجيل القديم، ودي من أهم المميزات اللي أنا شايفها في البوردة. أما بالنسبة للستورج فاللوحة عليها 6 منافذ من نوع ساتا 3.0 بسرعة 6 جيجا بت بير سكند، ولكن منفذين منهم ممكن يستخدموا كمنفذ ساتا اكسبريس وهو بسرعة 10 جيجا بت بير سكند، ومفيش على البوردة منفذ M2. هنلاقي منفذين من نوع USB 2 بجوار منافذ ساتا، ودول بيتم استخدامهم في حالة كسر السرعة أو المنصات المكشوفة لتسهيل تركيب أي فلاشة لحفظ البيانات. البوردة بتوفر تصميم دول بايوس بتوفير شريحتين للبايوس وهو شهير جدا لشركة جيجا بايت، وهنلاقي ان الشركة وفرت 2 ليد خاصين بالدلالة على اي من الرقاقتين بتوع البايوس مين فيهم شغال ومين فيهم مش شغال، سواء المين بايوس او الباك اب بايوس، وهنلاقي الكلام دوت في اقصى يمين اسفل البوردة. في الجهة السفلية هنا هنلاقي ان الشركة وفرت هيدر لتوصيل USB 3.0 امامي، وهيدر تاني لتوصيل USB 2.0، واخر توصيل منفذ كوم، وايضا واجهة لتوصيل الصوت الامامي. وعندنا هنا هنلاقي سويتش مكتوب عليه سي بات او كلير باتري، عملته الشركة لفصل تلقائي للبطارية اللي على البوردة في حالة ان البوردة علقت او حصل اي تهنيج في عملية الكلير سيموز، ودي بتحصل ساعات معانا في عملية كسر السرعة، ودي اضافة هايلة بتوفر عليك الوقت في انك تشيل البطارية وتركبها تاني. من الاضافات المهمة جدا على المذر بورد وجود HDD ليد موجود على المذر بورد، وده مهم جدا في عملية كسر السرعة. بنستدل منه مبدئيا بيكون في خطأ ولا لا، هل في استجابة من المذر بورد ولا لا، وده بيكون مصباح صغير موجود في المكان اللي انتوا شايفينه ده. البطاقة الصوتية غاية في الروعة، وهي بتتكون من شريحة ALC 1150 من شركة ريلتك، وهي من أعلى الرقاقات الصوتية في التصنيع لشركة ريلتك. تاني حاجة عندنا مكبر صوتي أو أمبليفاير بقدرة تصل إلى 600 أوم لتركيب الملحقات الصوتية وخاصة سماعات الرأس. تالت حاجة عندنا الشركة استخدمت تصميم فصل البطاقة الصوتية عن اللوحة وهو ما نراه في اللوحات الحديثة، ولكن يعتبر إضافة جيدة على اللوحات كسر السرعة، زي ما احنا أول مرة نشوف تصميم بطاقة صوتية بهذه الاحترافية على لوحة مخصصة لكسر السرعة. نتكلم عن أهم جزء في البوردة هو الأوسي زون، هو مقر خاص بكسر السرعة، وبصراحة مشوفت ازايه في لوحات تانية لكسر السرعة. هنلاقي عندنا أول حاجة بوست ديباج LED، وهي شاشة صغيرة بتعرفك الحالة الموجود فيها البوردة، وبتعرفك كمان الأخطاء الموجودة في البوردة. وعندنا لوحة كاملة لقياس الفولت الخاص بكل جزء من البوردة باستخدام الفولتميتر، وهي أداة مهمة جدا في كسر السرعة العنيف. وعندنا زر التشغيل وإيقاف تشغيل البوردة. من أهم الأزرار الموجودة على البوردة هو زر OC Ignition، وده وظيفته إنه بيخلي كل أجزاء البوردة شغالة ما عدا المعالج، وده بيفيد في حالة الكولد باج في كسر السرعة باستخدام النيتروجين السائل، وكمان بنستخدمه في تجربة المذر بورد عامة. بعد كده عندنا زرار تاج، وده بيعمل لود لبروفايل كسر السرعة الخاص بيك. بعد كده عندنا زرار تيربو، وده للهواة أو المبتدئين في عملية كسر السرعة، وده بيعمل كسر تلقائي لما بتضغط على الزرار، وده بيكون كسر طفيف. عندنا بعد كده زرار جير، وده بتتحكم منه في مقدار الزيادة اللي هتزودها في التردد الأساسي للمعالج من خلال تعيين قيمة بتنحصر بين 1/10 بتوصل للواحد. عندنا بعد كده مفتاحين لتزويد وتقليل التردد الأساسي، وجنبيهم مفتاحين لتزويد وتقليل معامل الضرب أو الملتبلاير. عندنا بعد كده مفتاحين لتزويد وتقليل التردد الأساسي، وجنبهم مفتاحين لتزويد وتقليل معامل الضرب أو الملتبلاير. بعد كده عندنا مفتاح ريستارت للبوردة، وجنبيه مفتاح ميموري سيف، وده بيزود التوقيتات في حالة الشك في خطأ في كسر سرعة الذواكر. بعد كده عندنا مفتاح دايركت تو بايوس، وده بينقلك للبايوس مباشرة. بعد كده عندنا مفتاح سيتنجز لوك، وده مفتاح بيعمل سيف للإعدادات الحالية للبايوس حتى لو انت عملت كلير سيموز. بعد كده عندنا 2 سويتش، واحد منهم لتفعيل وإلغاء تفعيل خاصية الدول بايوس، والتاني عشان تختار بنفسك أي بايوس من الاتنين بايوس متوفرين هو اللي يبقى شغال. عندنا مفتاح كلير سيموز، وبعديه مفتاح اوسي تريجر، وده مفتاح بيقلل الكسر الحالي للمعالج بحيث انه بيتفادى اي اخطاء اثناء الاقلاع لنظام التشغيل.
من اهم المميزات اللي وفرتها شركة جيجا بايت على البوردة اللي معانا النهاردة، وفرت مفاتيح تقدر منها انك تفصل اي من البطاقات الرسومية اللي شغالة او الذواكر من غير ما تفصلها عمليا، ودي ميزة رائعة في لوحات شركة جيجا بايت. وبكده نكون اتكلمنا بشكل عام مع بعض التفصيل عن البوردة Z97X-SoC من شركة جيجا بايت. برأيي إن اللوحة ممتازة الحقيقة، وأفضل من لوحات كتير موجودة في السوق، خاصة في موضوع قياس السرعة، سواء اتكلمنا من جودة المكونات أو المميزات. واللوحة موجودة في مصر بسعر 1800 جنيه ل 1850 جنيه. سعرها الحقيقة مناسب جدا وكويس جدا بالنسبة لكل المميزات اللي احنا اتكلمنا عنها في المراجعة النهاردة. يا رب تكونوا استمتعتوا واستفدتوا بمراجعة النهاردة. لو عجبتكم ما تنسوش تضغطوا على سبسكرايب وشير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.